الدراري واش الدريات، سمحوا لينا بزاف حيت تعطلنا عليكم بزاف في نشر الفيديو، ولكن غنرجع لكم بقوة. قبل ما نبدا الفيديو ديال اليوم هو فيديو اقوى حساسيات فري فاير. سمحوا لي بزاف حيت كنقول لكم غير فيديو ديال اقوى حساسيات. كنت عندي افكار، كتبوا لي في التعليقات افكار ندير في فيديو، نخليكم مع الفيديو نهارتو. وها احنا رجعنا لكم الدراري والدريات في الفيديو ديال اليوم، فيديو اقوى حساسيات فري فاير. اول حاجة غنجيو على الاعدادات، غنديرو الحساسيات او عفوا نديرو باقي الحساسية ديال شحال هادي، غنديرو هنايا 80، باقي عاقل عليهم انا الحساسية 80 و80، علاش بعد 80 وهنا غدير 100 100 100 نيشان، وهنا غدير 50 50 و50. ربي غندير الدراري 50 ورجع لي ديرو بحال هكا 80 150 80 50 150، ونرجعو ندخلو التدريب. سكر الدراري درنا مساحة تدريب بدء دغيا غيبدا، ماشي بحال squad ولا ان شاء الله. دراري شي نهار غتفاعلوا معنا مزيان، نشريو PC gamer، و علاش لا مشتوش PC clavier، غتفاعلوا معنا ونشريو. بلاتي طيب سير تماك ان الله كثير بي ديل ديل كاين كيقول لي نسر الصحراء، كاين كيقول لي ديكل. واش هاد الشخصية الدراري الا بغيتو تبقاو تضربوا الوطاب ديروا بحال هكا. خدوا معايا بحال هكا، تهبط الايم وطلع نطلق الشخصية. وحلاش هنا خلاص تضرب غير على الله. نجرب هذا مبقاش فيه دقة. السوق اللي بقاو جابطو بحال هكا الاب وطلع. Let's go. بس الدراري نكون وصلنا لنهاية الفيديو، متنساوش ديروا ديك like ديك اشتراك. قربنا ان شاء الله 5000 مشترك ان شاء الله، ملي غنوصلوا ل10000 مشترك غادي نرجع لكم ال facecam. Peace.